خش على الوحش الكبير ده. نبدا بيه يا عم وليد. انت ترشح لنا ايه؟ ابدا بحته الكفته كده. نبدا بالكفته كده ونقول بسم الله. تعالوا نبص اول الكفته عامله ازاي من جوه. عارف الكفته ميزتها في ايه؟ دي مش كلها بصل ووجع قلب والكلام الفاضي ده. تاكل حاجه الكفته حلوين كده. راي السجق بلدي. بص بقى السجق عامل ازاي؟ سجق بلدي بلدي. اللي بعمله بالله يعني. احنا اصلا قاعدين عند الجزار. لما تاخد منه الكفته والسجق هتاخد منه حوار.